السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. ملي كل نهار كتقول لنا نهار جديد وفيديو جديد، ديما جيت نشارك معكم كيفاش كنبدا صباحي الناس، كيفاش كنبدا، كيفاش كنيسر، كيفاش كنخدم. المهم باش ما نغبرش عليكم، OK، سمحوا لي على التصوير حيت مازال ما عنديش هذيك باش كنصور. بنات، انا دابا كنطيب الخبز كما كتشوفوا، الخبيزات ديالي طابو، نحيدهم تحمروا. هذا راه الخبز ديال درهم، اللي اول مرة كتشوف الفيديو، هذا الخبز ديال درهم اختي، ها هو مقرص بالنخاله ديال القمح. انا حيت شاده التليفون بايد وكنصور بايد. بالنسبة للبنات اللي كتسولوني على الثمن، هذا الثمن الخبز ديال درهم، الوزن كل مرة وشنو كيكون في الخبزه، مرة 150، مرة 60، مرة 65، مرة 55، كل مرة واش. المهم نهاري كنبداه، كنفيق كنعجن، اول حاجة كنعجن الخبز هو الاول، من بعد الخبز كنقرص المسمن. الصباح بكري عندي انا هي شي 8 بحال ما هكا، كاين 8 الصباح، لا 7 الصباح، 7 ماشي 8. انا حيت كنصور بايد وشاده التليفون بايد، سمحوا لي على التصوير. وشاعله الكريه باش نطيب المسمن. اجي نوريكم يا بنات، هذا راه الخبز، شوفوا ها هو. اللهم يسر لينا وليكم يا ربي وجميع المسلمين، اللهم يسر. ها انتم هاد الخبيزات ها درتهم هنا، غادي نغطيهم ونمشي نوريكم المسمن. وهنايا راني قرصت الملوي والكريه راها سخونة، غادي نبدا نطيب فيه. يا البنات يا الزوينات يا الغزالات، هذا الملوي ديال 3 ديال الدراهم كما شفتوا. راني الملوي راه خصك تلولبيه وتخليه اختي يرتاح ليك شوية عاد باش تبداي طيبيه، ماشي ديري ليه غير كعوار طلعو. خصك يكون عندك الجهد، يكون عندك القوة مزيان. انا دابا نوريكم الكريه بلا ما مشيت لحدا الكريه بعيدة عليا، حتى انا كنكون كنصور شي فيديو كيجي شي حد كنعاود نحيد الصوت ولا كنتخربق. هانتوما البنات، هانتوما راه دابا راه مسمن، انا كنطيب فيه. وكنقول لكم لا عجبكم المحتوى وعجبتكم القناة ما تنساونيش من like واشتراك، like واشتراك وتفعيل الجرس. يعني هنايا عندنا الكريه هذه كنطيب عليها المسمن. ايوا انا حيت ايد شاداها ويد كنصور بها، قبلوا على التصوير وصافي، قبلوا عليا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، والى عجبكم ما تنسونيش من like واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، كل جديد. ومع السلامة والى الفيديو الجاي ان شاء الله، وتبقاو على خير. مع السلامة يا احسن متتبعات، شكرا لكم وصباحكم مبروك. شفتوا هذا الفيديو نقول لكم صباحكم مبروك، شفتوا شي نقول لكم عشيتكم حتى هي مبروكه، عشيتكم مبروكه. يلا مع السلامة.